طبيعة النصائح اللي كانت في المجالس تاع الفضيلة. شوف طبيعة النصائح مليح، هذا سؤال مليح. كانوا تارة مثلا أنت ما تعرفش الناس جميعا، مثلا يستكتبون كاتبا، يستكتبون أحدا، وبكل صراحة كانت في بعض الأحيان مثلا يحسنون هذا الرجل اللي استكتب الأول، مثلا كأنك أنت ما شاء الله استكتبت، تعرف واحد تحسبه مليح، هم لأنهم يعرفوك باللي الله يبارك اكتفوا بشهادتك وتزكيتك فنشروا له. بعدين الناس لما تقرأ القاصي والداني اللي يعرفوا اللي قريب ليه وكلش يتصل يقول كيف تكتبوا له هذا وهذا يقول كذا وكذا، صراحة سرعان ما يمسكون ويتوقفون عن الكتابة له، النشر له، عن النشر له، لا ينشرون له أبدا. يعني كانت تصرى هذه تصرى. الآن بنرى بعض الأعضاء يقولوا أنه واحد هذا من قسنطينة هذا صالح عمر يقولوا باللي فلان جابوا لهم عبد المجيد جابوا لهم، وبعدين ظهر هكذا يقولوا هاوليك مثلا تذكر انا اذكر لانه انا لعله كان يعتقد بالمليح هو ظهر ماشي مليح، ما انا كاع الناس تغلطوا، انت تغلط هما يغلطوا كذا، ما تقولش غير انا كنت ننصح هاك شت. يعني نحب نقول لك كمثال تارة يريدون استكتابة او النشر لواحد فيختلفوا فيه، والله يختلفوا فيه يطرحوه، وبعدين مش تعرف عليه وش تعرف عليه وش تعرف عليه وش تعرف. هذا اللي كان سايد يا اخوان. ولا مرة نشروا يعني لواحد أجمع الجماعة أجمعت على عدم النشر له، هذا الذي أعرفه والعهدة علي، وهذا هو الشيء. فما حب نقول، لكن أما الأخطاء صح قال لك تصرى أخطاء كما تقول نتايا، ممكن بعض التقنيين تما ينشرون بعض الصور، ولكن لما ممكن بعض الناس يلاحظوا يتوعدوا باللي لا ينشرونها بعد ذلك، والحمد لله. حب نقول لا يتعمدون الخطأ، هذا يصدر مني ومنك وكلش. هاك انت نعم مش منهجية كما هو مش منهجية. المنهجية كي تنشر الواحد مبتدع تحقق له كتاب واحد مغمور ومخطوط مدفون، تروح انت تجيبوه تنشر له تطبعوه وتوزعوه وتشيد به وتثني عليه وتلقبوا بألقاب مشايخ الإسلام وتأكلوا ثمن ذلك. هذا اللي العيب الكبير. يعني هنا اللي الميزان كاين هك وهك، اللي هك يشوف اللي الاخر يقول اسمع انت راك في السماء، يقولوا في الميزان اللي راهو لتحت هو اللي ثقيل، معناه اسمك اشد واثقل من اثمي. الاخر يقول واش باقي لا راك مثلا حتى لي قالوا تاويل. حاب نقول يا اخواني كانت النصائح متبادله صح، اما الجزم الشيخ الازهر كانوا ينصحوا على الكتب، نصحوه شحال مرة على الكتب، هم ما انتصحش سنوات وما ينصحوا فيك، وماشي دائما مرة هذه ومرة الجاية يجوا الشباب مثلا دوك ينصحوه في بالهم راح ينتصح وراح يستجيب، يا اخي هكذاك سيستجيب وكلش. بعدين يأتوا الشباب يا جماعة كيفاش انتم راكم جماعة الإصلاح ومعكم من يبيع كتب كذا وكذا، يجوا شباب من قسنطينة من شتى البقاع ومن شتى ومختلف الولايات، من بعد كيعودوا يطرحوا القضية تعاود تحيا من جديد وتثار من جديد. كذلك هاو راح ليه الشيخ عمر بمجموعة من الأسئلة، راح ليه البيت هي خلص سبحان الله. لا تقول نصيحة من الأطراف متبادلة. هذا هو طبيعة النصائح اللي كانت في المجالس تاع الفضيلة. شوف طبيعة النصائح